ميكانيكال فنتليتور ويننج. عايزة أفطم البيشنت من على جهاز التنفس الصناعي. من أول يوم أنا بحط فيه البيشنت على جهاز التنفس الصناعي وأنا ببقى حاطة بلان وخطة إن أنا أفصله. هدفي إني أفصل البيشنت. ليه عايزة أفصل البيشنت من على الجهاز؟ عشان أبريفنت الكومبليكيشن. زي إيه؟ زي الفنتليتور اسوشيتد نيمونيا، الفاب اللي قلنا عليها قبل كده، فنتليتور اسوشيتد ايفنت. ايه تاني؟ عشان امنع الديافراجماتيك ويكنس، وكمان عشان اقلل من فترة المكوث في العناية، البرولونجد اي سي يو ستيز. طبعا كل ده لازم اتحكم فيه عن طريق ان انا اعمل ويننج للبيشنتس من على جهاز التنفس الصناعي. وهنعرف دلوقتي ان الويننج is not just about turning off the ventilator. هو مش بس ان انا بفصل، ان انا بقفل الفنتليتور، لكن بروسيس. لازم اعرف طب انا امتى هبدأ اصلا ويننج. ايه المؤشرات اللي بتقول لي حان الوقت ان انا ابدأ الويننج؟ كان في انديكيشن، فاكرين الانديكيشن اصلا ان انا احط البيشنت على الميكانيكال فنتليتور؟ فالسبب اللي انا كنت حاطه البيشنت عليه عشانه على الميكانيكال فنتليتور خلاص ما بقاش موجود. بيشنت كان هيعمل عمليه اوبريشن، وانا استخدمت جنرال انستيزيا وحطيت البيشنت على فنتليتور اثناء فتره التخدير. طب خلاص البيشنت خلصنا العمليه وهصحي البيشنت، فحان وقت الويننج لان السبب اللي انا كنت حاطه البيشنت عشانه على الميكانيكال فنتليتور خلاص مش موجود. ستيبل هيموداينامكس، مش محتاج ان انا احط البيشنت على الهاي دوز من الفازوبريسور. الفيتال ساينس بتاعته تمام، بلاد بريشر بالس كله تمام. اديكوت اكسجينيشن، الاس بي او 2 بتاعت البيشنت اعلى من 90%، في حين ان انا حاطاه على اف اي او 2 اقل من 40%. البيب بيب اقل من 5 سنتيمتر اتش 2 او. ابروبريت ريسبيراتوري فانكشن، السبونتينيوس بريزنج بريت من 12 ل 25 بريس بير مينت، حلو جدا. جود نيورولوجيكال ستاتس، فاكرين اللي احنا لما جينا قلنا ان الجلاسكوما سكيل لو اقل من 8 ده حان الوقت اللي ان انا احط بيشن على الفنتليتور عشان امنع الاسبيريشن، مش هيقدر يتحكم في ان هو يبلع سوالوينج وكده. طيب طيب البيشن دلوقتي لو هو انا جيت شفت وانا ببص على الجلاسكوما سكيل ولقيتها فوق ال10، البيشن شود بي اويك، تمام، فولوينج الكومنت ونوت هيفلي سيديتد. يعني دي انا بتقولي خلاص ان في جود نيورولوجيكال ستاتس. سكسسفول سبونتينيوس بريسنج تريال، جيت عملت معاه المحاوله ونجحت. البيشنت توليريت مينيمم فنتيليشن سبورت. وطبعا هي بعمل هنتكلم على على الاس بي تي، فهي سكسس. يعني سبته، فصلته من الجهاز وحطيته على التي بيس، او ان انا حطيته على معدلات طبيعيه جدا على جهاز على المود بتاع السباب، فهو تمام تولوريت معايا يعني اكتر من 30 دقيقه لحد 120 دقيقه. فانا بسميها كده ان دي سكسسفول سبونتينيوس بريسنج تريال، فتمام انا هفصل كده وقت فصل البيشنت من على الجهاز. وينيجي يبقى هتكلم على الاس اي تي والاس بي تي، سبونتينيوس اويكينج تريال والسبونتينيوس بريسنج تريال. طيب شايفين الاسهم الخضراء دي معناها خلاص البيشنت ماشي في البروسيس زي الفل، تمام. الاسهم الحمراء دي لا، في حاجه، في بلوك، في حاجه غلط حصلت، تمام، عشان بس نبقى فاهمين المخطط ده. فرقم 1 هنقول مثلا لو البيشنت ريسبونس تو فيربال ستيمولاي، ارفع ايدك اليمين يا عم محمد، بيرفع ايده اليمين. ارفع ايدك الشمال، بيرفع ايده الشمال. طيب هسأل نفسي سؤال، هل البيشنت ده باص من السبونتينيوس بريسنج ترايل؟ انا لما جيت حطيت البيشنت على التبيس، او ان انا حطيت البيشنت على سباب مود، وكنت حاطه كل الرينج اللي انا حطاها كلها كانت في نورمال رينج، يعني انا حاطه كل البارامترز كانت في نورمال رينج، والبيشنت قدر يتوليريت لساعتين، تمام. البيشنت بيبريس without any complication for 2 hours، ده نوتيفاي الفيزيشن وكونسيدر اكستوبيشن على طول. طيب انا لما جيت قلت ده الاحتمال الاولاني والمسار اللي انا همشي فيه. طيب لما انا جيت قلت له ارفع ايدك اليمين، ما رفعش ايده اليمين.
هدخل تاني بقى اسال السؤال التاني. طب did the patient was spontaneous awakening تريال سيفتي سكرين؟ في حاجه اسمها sedation agitation scale هشرحها في الشريحه اللي بعد كده. فانا هشوف لو البيشنت السكور بتاعه 4، السكور بتاعته 3، فانا هكمل بقى. هسال نفسي هل البيشنت ده ممكن ان انا يقعد من غير سيديشن لمده 4 ساعات، من غير اي سيديشن وزاوت اني كومبليكيشن لمده 4 ساعات؟ بنفصل البيشنت. ما قدرش البيشنت قدر، خلاص يبقى انا هجرب السبونتينيوس بريسنج تريال. البيشنت بيقدر ان هو يبريز without any complication لساعتين، notify الفيزيشنز وكونسيدر اكستبيشن. طيب البيشنت مش قادر، ما يقدرش يقعد لمده 4 ساعات without sedation، يبقى انا ساعتها ان انا هكمل السيديشن تاني. ممكن اخلي يعني الفيزيشن بيمشي على الهاف دوز وبيبقى معاه اي بين كيلر، تمام، حسب الفيزيشن اوردر. تمام. ده كده احنا شرحنا السيتوريشن السبونتينيوس ووكينج تريال والسبونتينيوس بريسنج تريال، وده بيبقى بروتوكول موجود في المستشفى، والفيزيشنز والنيرسز بيفولو البروتوكول ده. مطلوب منك ان انت تبحث عن البروتوكول الخاص بالمستشفى بتاعتك لو انت ما انتش عارف. وعموما دي من ضمن برضو الاسئله اللي بتبقى في الانترفيو للناس اللي هي في الكريتيكال ارياز. ممكن المحاور يسالك يقول لك يعني ايه سبونتينيوس اويكنج تريال، او يعني ايه سبونتينيوس بريسنج تريال، فخلي بالك. سيديشن اجيتيشن سكيل ده بيبقى من ضمن الدوكيومنتيشن فورمز اللي بتبقى موجوده في البيشنت في العنايه، يعني البيشنت على ميكانيكال فنتليتور. فهي السكور بيبقى من 1 ل7. 7 ده بيبقى دينجرس اجيتيشن، البيشنت ده يا لهوي بتاع مشاكل عمال يتخانق، عايز يشد التيوب، ممكن يمسك النيرس يضربها، فده بديله سكور 7. 6 فيري اجيتيتد، البيشنت ده مش عايز يهدى خالص، عمال يعض على التيوب، محتاج ان انا احطه على فيزيكال ريسترين. رقم 5 اجيتيتد، البيشنت ده بيبقى عايز يقعد، يعني تلاقيه حاسس بيحاول ان هو يقوم. لو انت جيت هديته كده طب اهدى بيستجيب معاك، لو انت جيت حاولت طب اهدى اهدى، يعني تديله اوامر فيربال، يعني ان هو ممكن يستجيب فيها معاك. في بقى اللي هو الاربعه ده الحلو ده، القلم كوبريتيف اللي احنا بنبدا معاه الويننج، ده بيبقى قلم ايزي اراوزابل، بيفولو للكومنت بتاعتك. رقم 3 بقول عليه سيديتد، ده كده تهزه كده، تصحصحه، تهزه كده وتقول له على الاوامر، مثلا ارفع ايدك هيستجيب ليك. فيري سيديتد ده لا، ده يعني عايز ده بين في الاستيمولاي ومش هيستجيب معاك، مثلا يعني ايه اللي هي حاجات الكوماند البسيطه، الامر البسيطه خالص، مش مصحصح كده، مش مصحصح معاك، تلاقيه نايم ينام منك كده. الانا الراوزابل ده لا، ده مينيمال نو ريسبونس، يعني ده بقى يعني عارفين حالات اللي هي زي حالات البرين ستيم ديس ديان برين ستيم ديس او ديب سيديشن، فهو انت حتى لو بين في الاستيمولاي مفيش، يعني هو نايم بياكل رز مع الملك، يعني ديب سيديشن ده. فزي ما انت ملاحظ كده سكور 3 وسكور 4 ده زي الفل معانا، ده هنحاول معاهم السبونتينيوس بريسنج تريال. اساس نيوروماسكولار فانكشن، قبل ما اتكلم على الطفل انا عايزه اقول لكم طب هي ايه نوعيه الميديكيشن اللي ممكن تبقى يعني يعني البيشنت بياخدها اثناء الميكانيكال فنتليتور. احنا قلنا قبل كده، يعني اتكلمنا عنها قبل كده، قلنا ممكن البيشنت يبقى على سيديشن زي مثلا البروبوفول، الميتوزولام، وان احنا قلنا ان احنا بنحتاج عشان قبل ما نعمل ويننج ان نعمل جراديوال ريديوس للسيديشن، وعندي تول بتساعدنا على ده اللي هي ايه، اللي هي السبونتينيوس اويكنج ترايل. تمام. واتكلمنا على السيديشن اجيتيشن سكيل. تمام. طيب انا دلوقتي في عندي كمان الاوبويد زي مثلا الفنتانيل والمورفين، وطبعا بخلي بالي من الجرعه الكبيره لانها برضو ممكن تعمل سبريس للريسبيراتوري درايف. في عندنا بقى اللي هي اللي انا هتكلم عنها دلوقتي اللي هي النيورو ماسكولار بلوكر، زي الريكرينيوم،
اللي هي تراكيوم. الادويه دي شويه ممكن تعمل ريسيدوار باراليسيس، وده طبعا بيمبير للبريسنج ايفورت. ففي حاجه لازم تكونوا عارفينها اللي هي التوف، اللي هي الترينفور. بيبقى فيه كده زي اقطاب كهربائيه بتنحط على نيرف معين زي الالنر نيرف زي ما انتم شايفين، وساعات ممكن على الفيشيال نيرف او البوستيريور تيبيال نيرف. بيتم ارسال كده زي نبضات، بيتم ارسال بالظبط كده 4 نبضات متتاليه ورا بعض، بين كل نبضه والتانيه تقريبا نص ثانيه، بتدينا بمعدل 2 هرتز. انا ببدا اشوف بقى البيشنت، يعني ببص كده على صابع الابهام بيتحرك، لو انا طبعا حاطه الالنر نيرف زي اللي في الصوره دي، بشوفه بيستجيب لكام نبضه من ال4 نبضات. تمام. هو انا عايزاه بالنسبه لي يعني عشان اقول تمام، يعني ان هو ايه يستجيب لنبضتين من ال4 نبضات. فده بس عشان انتوا لو شفتوا التوف لازم تبقوا عارفين ان هو الوظيفه بتاعته ان هو بيأسس للنيورو ماسكولار فانكشن للبيشنت اللي بياخد ايه. لسه انا قايلاها دلوقتي حالا، للبيشنت اللي بياخد نيورو ماسكولار بلوكر. تمام. ايه بقى الفنتليتور مودز اللي انا بستخدمها في الويننج؟ قلناها قبل كده. الاس ام اي بي synchronized intermittent mandatory ventilation، البريشر سبورت فنتيليشن البي اس في، الكونتينوس بوزيتيف ايروي بريشر السباب، الانفيزيف سباب، الادابتيف سبورت فنتيليشن الاي اس في، الفوليوم سبورت فنتيليشن البي اس في، البروبورشنال اسيست فنتيليشن. اتكلمنا عن السبونتينيوس بريسنج ترايل، بس انا حابه تشوفوا التي بيس ادابتر. في ناس ما زالت بتستخدمها وفي ناس مش بتستخدمها. عموما اللي بيستخدموها ان هم دي شكلها كده، وبيوصلوا البيشنت بالاي تي تي، ويبدا ان انا امونيتور لل الاس بي 2 بتاعت البيشنت، الريسبيراتوري ريت، واشوف البيشنت بيستخدم اوكسيلري ماسلز، ان انا بتاكد ان تمام خلاص البيشنت حصل سكسسفول سبونتينيوس بريسنج ترايل من 30 ل 120 دقيقه حسب بروتوكول المستشفى. في اني انا مش بحط التي بيس بس، بحط البيشنت مثلا على مود السباب، ويبقى كلها البارامتر بتبقى في النورمال رينج، وباسس للبيشنت من 30 دقيقه ل 120 دقيقه. فده حسب بروتوكول المستشفى اللي انت شغال فيه. في 3 ترمينولوجيا تسمعهم في العنايه: ويننج بروجريس، ويننج سكسس، ويننج فيلير. ويننج بروجريس لو انت حطيت البيشن على السباب عشان انت عايز تفصله من خلاص قررت الفصل من الفنتليتور، فانا بسميه ويننج بروجريس. ويننج سكسس خلاص البيشن عملت السبونتينيوس بريسنج ترايل حسب بروتوكول المستشفى، المده الزمنيه اللي البيشنت هيقعد فيها بعد فصله من على الفنتليتور والدنيا معاه تمام، فانا بسميها ويننج سكسس. بتختلف من مستشفى لمستشفى، في مستشفى بتقول ساعتين، في مستشفى بتقول 3 ساعات، على حسب بروتوكول او البوليسي بتاعه المستشفى اللي انت شغال فيها. ويننج فيلير لا، ويننج فيلير لا، يعني حصل فيلير للسبونتينيوس بريسنج ترايل، او ان الفتره الزمنيه اللي محددها المستشفى ان انا اقدر اقول فيها ويننج سكسس البيشنت ما قدرش يكمل فيها، ورجعت البيشنت تاني على جهاز الميكانيكال فنتليتور. ان شاء الله باذن الله المحاضره هعملها انجليش بس، انتظروني.